السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبيني. بعد ما كنا عرضنا عليكم le produit exposé في la couleur blanche، la table basse، meuble TV وال meuble chaussures في اللون الابيض، اليوم باذن الرحمن نعرض عليكم نفس المنتوج، نفس السعر، لكن باللون الاسود. عشاق اللون الاسود ب la couleur dorée ان شاء الله تكونوا معنا بقوه. احبائنا، فضلا منكم وليس شاركونا بالقناه. نذكركم احنا متواجدين بالقليعه، ولاية تيبازا، وندير لكم خدمة النقل والتركيب حتى للدار. اعطونا رايكم فقط من خلال التعليقات، est-ce que vous avez préféré la couleur noire les tables basses، meuble TV، meuble chaussures، ولا la couleur blanche في هذا ال produit؟ هذا الشيء يهمنا بزاف باش نعرفوا est-ce que نخدموا quantité من اللون الابيض ولا من اللون الاسود. على بركة الله، شرح تفصيلي راح يكون ب la table basse اللي هذه منتوج محلي. كاين سؤال جد مطروح يطرحوا الزبون تاعنا، يقول لك المادة الاولية اللي مخدومة بها هذو les produits مخدومين en MDF، لكن حاجة بزاف شابه. عندكم قاعدة تحسبوها marbre، لكن c'est un faux marbre. عندكم la table basse جاية ovale، فيها deux tiroirs في الجانب الايمن والجانب الايسر. عندكم هذا الشكل اللي راكم تلاحظوه، هذا احبائنا ماهوش PVC. نقطة جد مهمة تعرفوها باللي l'original في ال produit هذا تلقاوه هنا MDF، ماهوش PVC. عندكم Alucobond في la couleur dorée، و les pieds تاعها راهم بالحديد في اللون الذهبي. la table basse احبائنا السعر تاعها كيما اللون الابيض دير 3 ملايين و200، واصله عندكم حتى للدار. كاين بزاف des clients، عندكم un salon gris في داركم، عندكم un salon bleu، عندكم un salon اي couleur، يقول لك un salon noir، يقول لك ماذا بيا نخدم la table basse تاعو في اللون الاسود. ان شاء الله نال اعجابكم. باش نكملوها لازم لكم meuble TV في اللون الاسود وخدمه وحده، dimensions تاعو 1 متر 60، les pieds في la couleur dorée بالحديد. عندكم toujours l'Alucobond في اللون الاسود. عندكم في الجانب الايسر tiroir، وفي الجانب الايمن كيف كيف un tiroir. في le milieu عندكم deux étagères pour mettre des meubles تاعكم. هذا le meuble télé قاعدة le faux marbre هنايا جاية دائريه كما كنتم تشوفوا، جاية ovale. السعر تاع ال meuble TV dimensions 1 متر 60 يدير 3 ملايين و400، واصل عندكم حتى للدار. نروح لكم احبائنا نختموا لكم بال meuble à chaussures في اللون الاسود اللي demandé demandé بزاف، وكاين التوصيلات تاعو وكاين les commandes. على سبيل المثال نفس ال meuble chaussures يوصل تلمسان باذن الرحمن la semaine هذه. le meuble à chaussures، اسمحوا لي برك، في الفيديو السابقة ما درت لكمش حاجة très importante، ما très importante عفوا، ما فتحت لكمش le meuble à chaussures. نبدا بها باش ما ننساهاش. كيف فتحوا لكم حامله الاحذية تلقاو فيها ثلاثة les étagères inclinées داخل، plus le bas تاع meuble chaussures، لكم 4 étagères. Meuble à chaussures dimensions تاعها 1 متر 20، la profondeur 40 سنتيم. هنا عندكم en MDF كيما راهي دائري autour، عندكم Alucobond في ال doré، les pieds تاعو بالحديد، وهنا la face porte جاية faux marbre، vraiment بزاف شابه. Même القاعدة الخشبية تاعها جاية هنا faux marbre، و le miroir تاعها جاي ovale. هذا le miroir de préférence احبانا، نصيحة اللي حاب يديرها في دارو، لو كان يعلقها في الحيط تجيب بزاف شابه. السعر تاع meuble à chaussures باللون الاسود 3 ملايين و700، واصله عندكم حتى للدار. ان شاء الله les produits تاعنا هادو جداد في la couleur noire بال doré اذا عجبكم. تعليقاتكم يا اخ احبائنا بقوه، رايكم، هل عجبكم la couleur noire، عجبكم la couleur blanche؟ وتشجيعاتكم، ربي يجازيكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.